حاجة سميها هذيك. هيا صح، غلقتي البيبان يا اخي، غلقتي طواقي يا ولد، دخلت poste cassette وذو تشوفوا بالك بالك يا بابا. خبي ال télécommande، حبس l'activité، ارواح تشوف le monde، انا ملاح سيدي. وغلقي باب الدار، ما تخليش القط برا، l'ouragan ناس ملاح صدم علينا في الصغار. حكايات compliquées تضحك وتبكي، يلعبوها sérieux ويا l'affaire Mickey. خويا حبط مسطح، طيح تموت تكريفي، راك ترقلي مصباح والصح راهو في NTV. النية والقلب حنين، ناس ملاح سيدي، همومنا معاهم منسيين، ناس ملاح سيدي. وش بيك راك traumatisé، وجهك راه gris métallisé؟ ما تخافش، هذا programme télévisé، ناس ملاح cité sont là. النية والقلب حنين، ناس ملاح سيدي، همومنا معاهم منسيين، ناس ملاح سيدي. عالسلامة، واش راك؟ الحمد لله. يا خويا ما تبناش كاع. والله راني فرحان. والله العظيم والله أنا. فرحت بخويا مسكين، كل شيء بالبركة وعمد الدار. الله يسلمك. والله. واش راك؟ صبر شويه. وكان ماشي عفسه كيما هادي ما نتلاقاوش كاع. أيوه. والله ما نتلاقاو. ما نتلاقوا زعما. ça va انت؟ والله الا غاية. شوف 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 كيف راه فرحان الزوالي، شوف. صحيح. نقول لك يغيظ، والله غير يغيظ. أيوه. عام. عام. عام والله غير. اه بالي طوعوه. والله غير عندهم ما شرطوا فيه الزوالي. اه. ها demande له trois fiches de paie، attestation travail، titre congé. الله يرحمه. نعم إيه. وهذه في ميزك علاه؟ علاه؟ باش يمدوها له غير 6 شهور. 6 شهور. والله غير 6 شهور. اماني تكمل 6 شهور يردها. ردها. شوف. ان شاء الله يجي جريان عليها الزوالي هذا. اش ما نتلاقاو من بعد. من بعد واه، ها شوف اسيدي، 6 شهور ويرد هذا العراس، ما فهمتهمش كي دايرين انا، عراس تاع 6 شهور. كل شيء بالبركه. الله يسلمك. وعماد الدار، كل شيء بالبركه، والله لا فرحنا بك والله. الله يسلمك، يعقوب عليك. والله لا فرحنا بك. هي عجوز انا. لا لا، حال حال حال، حرمه. واش من حرمه؟ لا، معليش، لو كان ما معليش. جيتش والله نزعف منك، هذاك لا. حالت كيما هدايا. انا وماشي الفرق. شوف ياسمين يا خويا. والله العظيم لا فرحت لك، يا درا كي صرا لك قول لي كي صرا لك. شو نقول لك يا اخي، بالسيف باش عطاوها لي بالسيف. طوعوك. يا خويا وشنو بصح كاسكيطه يا خويا غاليه، mais الحمد لله راني فرحان يا خويا. يا خو وشنو راك تضحك وشنو؟ والله لا. اسمع، اضحك برك وشنو؟ والله العظيم. يا وشنقل. يا. ايه هو multiple. multiple. كما يقولوا يا خويا، والله غاني فرحت يا خويا. ايه وش بيك؟ وش بيك؟ ولا لا. لا لا، إيه، رحت بعيد شويه وعاود. وين رحت؟ وش لا بيك؟ وليت راني هنا، اماني شنقلهم multiple. ياو. ياو. وعلى بالك l'Europe كامل لا. يا. Marque اخو، لا قول ما ديرش العرس علينا يا دير. وين غادي تصدرهم هادو؟ تصدر هي مصدرة هي قدامك، شوف العزيزة، شوف شوف شحال كبيرة شابة، هذا وشنو غير كادر كبرتو، ها ديك الباين ها ويبرق. كاع هذا الشيء اللي راه صاري هنا، موسيقى والزرنة والناس ترقص وال pâtisserie والقهاوي والزهو، كلش على خاطر هذا الفيزا. Bien sûr، على بالك هاد الفيزا تجيب المرأة، تجيب طوموبيل، تجيب الصحة، تجيب التنفس، تجيب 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 يا خويا. على بالك شنو؟ أنا واجد، أنا غدوة نروح خلاص نتنفس. بصح شابة، والله الا شابة. ايه عالسبع تاع وليدي. صباح الخير. مساء الخير يا سبعة. علاش هكذا يا وليدي؟ قولي وين كنت البارح؟ الليل كامل ما غمضتش عيني، قولي وين كنت؟ كنت في العرس تاع حسن. وعلاش تزوج؟ تزوج مع الفيزا، كاع واحد العرس كي داير شاشي واشترى، انا نقول لك خسر عليه دراهم كبار كاع. هذا الشيء على الفيزا، خسر دراهم كبار وعرض غاشي. هذا هو اللي قال لك المندبه كبيرة والميت فار. تي بانت لك والو هاد الفيزا، ما على بالكش بلي الناس راهي تهدرف عليها. ها en plus عطاوه شنقل. إيه. وراه فرحان وراه غادي يروح. عقوبه ليا يا ربي، ان شاء الله عقوبه ليا. كاع النهار وانتم تحلموا، هذا جاب الفيزا والاخر ربح في ال loto والاخر حك تربح. علاش خويا العربي؟ ياك لقيت لك خدمة وهضرت مع ال directeur، انت اللي ما حبيتش. انا نبان لكم تاع شركه؟ انا نبان لكم تاع شركه؟ انا ما على بالكمش، انا تاع les affaires، انا تاع les projets، انا تاع دراهم كبار. ريحتي نقول لك واحد الهضره، ريحتي. ايه، هضر راقد وانت تاع les projets. صحة يا وليدي، صحه. بصح اخويا العربي، هذه demande de visa. هي مزيان اللي فهمتوني دروك. Bon، على بالك بلي غادي تدخلي معايا شركه؟ كيفاش شركه؟ ها تدخلي بدراهمك. وانت باش تدخل؟ آه، انا ندخل مخي. الفيزا تجيب المروح، والمروح شي يجيب les affaires، ها ويجيب الدراهم. علاه يا وليدي، على ما تحطي الشر يجي هكذا في ماء بارد وانتم تتحوس على خدمه؟ ماشي خير. ما رانيش في باري، وش بيك؟ واش ندير تما؟ ما تقولش راني في الحومه، وش بيك؟ حتى العجوز ما توحشتهاش. وين راني؟ راني في اسبانيا، وش بيك؟ واحد الخلوي، واحد الحطه. انت اسمح لي، اسمع، اقطع، ما عاد نعيط لك هكذا، خاطر راني في l'agence وعلى بالك كيفاش. هاي بقى على خير. Buenos días, señor. Bonjour. Buenos días, señorita. Moi, touriste, ici, espagnol, je voudrais voiture para visite Madrid, musée, torero, la flamenca. ما خير، j'adore. No problema, señor. ¿Puede darme su pasaporte, por favor? Ah, pasaporte. Schengen. Gracias. Señorita, vous êtes belle, belle, muy belle, guapa, muy guapa, española. سلمك. Señorita, señorita, no, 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 no location, no flamenco, no. Moi, donnez-moi billet américain. No, no. خو نيويورك ولا شيكاغو؟ صح؟ لا، aller-retour. Ça dépend. طريق سلامة. آه يا ربي، خو. 500 زوالي، 500. مليون، مليون، terrasse assurée، مليون طليله. 500. مليون، خاي زاهر اللي حب يروح هيا. 500. غادي نعرف واحد، غادي نسقسي برك، غادي نسقسي. هيا، مليون، مليون، مليون avec terrasse، مليون avec terrasse. 500 اخر كلمه. طليله assurée، مليون. 500 اخر كلمه، 500، 500 اخر كلمه. شو؟ مليون، مليون. مليون، على راكم تبيعوا في الذهب؟ خويا راك retard، دير mise à jour بن عمي، يعني بايت هنا دير l'anniversaire تاعي هنا. مليون، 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 فريشكا مليون على خمسة، راك في الغربة. صح، قول لي لازم دير معايا خويا، ما عنديش، والله ما عندي. خليني نخدم. والله ما عندي. مليون، مليون، ما عندي ما ندير لك، مليون. Au suivant. مليون، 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 مليون. شنو غادي ندير؟ نخلصها وصايا. مليون، فريشكا حلوة. أيوة، مليون. Avec terrasse. لا خويا، زيد لي دوكا، راني الاول. 1 مليون 5، مليون و500، راني الاول، مليون و500. على دير هكا، على ما شافكش انا. خويا الا تخلص c'est bon، لا خليني نخدم، مليون و500. هيا هاك هاك. ما نهضرش انا، علاش نهضر؟ ما نهضرش، باش بي conseiller. راني مخلص بلاصتي، راني مخلص بلاصتي، ما كانش قاعد يهضر معايا. والله العظيم وندعي عليكم، والله ما تدوا الفيزا. سيدي علينا، سيدي عبد الرحمن. انت غادي تروح ليه؟ نروح، انا ما عنديش voiture عليك، واش بيك؟ La voiture. يخلص. Veuillez vous approcher, monsieur. Stop. Veuillez décliner votre identité. Bonjour et bienvenue dans le consulat de l'étranger. Bonjour. Bonjour. Veuillez utiliser l'interphone à votre droite. Merci. Pourquoi voulez-vous partir à l'étranger? C'est comme Hassan, il a fait la fête avec des gâteaux, des arnas et tout. Il a le Schengen. Et moi, je veux partir aussi. Et combien de temps comptez-vous rester à l'étranger? Ah, madame, aller sans retour. Je reste à vie, il n'y a pas de trace, madame. Ah, je jure, والله, il n'y a pas de trace. Merci pour votre franchise, monsieur Larbi. De rien. On en a de rien ou pas de quoi. On vous enverra une lettre pour vous donner la réponse. Non, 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 non. Je reste en bas. Je reste en bas. Je reste 2 jours, 3 jours, 4 jours. S'il le faut un an. Nous vous remercions pour votre collaboration et nous vous souhaitons une bonne journée. Merci, merci. De rien. باين عليك بالتحلال، والله لا باين عليك بالتحلال. والو. كريمو. اه ايه رايك؟ واش راك؟ اخويا كريمو. الصحة. كاع يا صاحبي، غير وين تبان يا صاحبي؟ وين راني داخل عليها؟ اجري، روح منا، روح منا، روح منا. انا والله غير بالك درت لك واحد l'affaire، قلت تصدق لك. عندي واحد صاحبي business بونكوك ويروح لتايوان، قال لي شوف لي واحد يكون مصغر انتيك. لا، انا خممت فيك والله. انا خممت فيك. business. ايوا علاه، واش فيها؟ انا راني غادي aller sans retour صاحبي. يا اخويا، ان شاء الله. Aller sans retour. شوف، المراة راهي تقرع فيا، اللوطو راهي تقرع فيا، الدراهم راهم يقالوا فيا، aller sans retour. اه الفاريها. واه. Bien والله غير bien. الو، وين راضية؟ كاين ما كان والو، يا قولوا والله، قولوا والله يا جات جات. شكون، قوريه؟ لا، l'invitation. اه l'invitation، بالي القوريه. عندك راضية غدي. كل شيء مبروك يا خويا، تهلا في روحك، اش نقول لك؟ من بعد. سلامة كوك، راح غربة. ريحة الفيزا، ريحة l'étranger. شوف وحدهم كي دايرين. شوف، ياك خليها. Cher monsieur Larbi, nous avons l'immense plaisir de vous annoncer. يا يما. يبان وليدي العزيز. استني ما دقيقة. De ne pas donner suite favorable à votre demande de visa. Nous vous souhaitons de passer une bonne journée et merci pour l'intérêt que vous portez à notre service. على بالك شو معناتها اخويا العربي؟ اه. صافي ما عطاوكش الفيزا. كيف ما عطاونيش الفيزا وانا قاعدوا يهضروا معايا مليح؟ Surtout هذيك المراة مسكينه مولات خير، قالت لي bonjour، قلت لها de rien. ما يعطونيش الفيزا والفوني كلشي. ها هلا هذا كاش واحد عملها راسها. صافي هذا هو l'investissement خويا العربي، دراهمي راحوا ياك. شوف شوف وليدي، قولي بعدا كيفاش هضرت معاها، بعدا قولي كيف كنت لابس. ها كنت لابس كيما هكا كي بغيتيني نلبس. رحت هكا لابس؟ واه. خويا العربي، ياك normalement تهفهم، روح لابس لهم كيما واحد homme d'affaires، هادي demande de visa. Homme d'affaires. شوفي اختي راضيه، ما تقوليش بدي زعما الدراهم ضاعوا وكلشي. على بالك ضرب الاول ما كانش اللي يدير فيزا، ضرب الاولى ما كانش. شو هذا، الله غالب. هادو على بالك الاولى تجي اللي يشوف مو هكا بنادم يحمي عليها وكلشي، بصح الخطرة جاية نديها. راضية اختي، ما عندك والو في ال sac؟ كاش ما نشري costume ولا؟ Excuse me. Give me please orange juice on the يا ربي وين راني؟ Nous avons repéré un objet insolite dans votre valise. C'est pas vrai. Oh mon Dieu. Oh mon Dieu. Les enfants, tu sais, les enfants. Elle a mis un casse-route ici. Ça fait rien. Veuillez décliner votre identité. J'appelle Monsieur Larbi et à la fin. Pourquoi voulez-vous partir à l'étranger? Ah, comme vous voyez, tu sais, je suis un homme d'affaires. Allez pour faire les affaires avec des hommes d'affaires. Et combien de temps comptez-vous rester? 15 jours, un mois, tu sais. Le Schengen, tu rentres, tu sors, tu rentres, tu sors, tu sors. Tu sais. Merci beaucoup pour vos réponses, monsieur Larbi. Je vous en prie, hein. Merci. صح اخويا كريمو كريمو منا. واش راك كريمو؟ صحة معزز الحمد لله. لاباس ربي يهنيك. تاعك هذه؟ انا عمي والله الحمد لله، والله راني بالعقل. صوفيت ها؟ لاباس، لا لاباس. صوفيت. واش انت مازال ما؟ والله مازال اخويا. ايوا والله راني هنا بصح هاك تشوف هادو براوة تاعهم، راني négocier معاهم كل يوم وانا صامت. غادي نقول لك والله ما نوخر حتى ندير فيزا، وراك والزمن طويل. ماشي نهار الاول قلت لي قاوريه وقالت لك ارواح. الشبانيه تاعي قالت لي مسكينه، قالت لي الا قطعت شوية français قدامهم هكا بتخلعهم، هضرت français والو. زات راضية اختي ثاني demande اللي عاودتها، قالت لي الا تكون homme d'affaires لبست واحد الشدة عارف كي دايرة valise diplomatique والدنيا، بغيت نخلعهم منها والو. اني خارج. كريمو نوريك عبسة ديرها، صدقني بربي وتنجحها. عبالك هما نهاية يحبوا بزاف القور هادو، يحبوا بزاف الفنانين. علاش ما ديرش في ال passeport تاعك artiste وطبعت des visas normal؟ C'est vrai، هادي artiste هادي راحت لي كاع من بالي هادي. والله غيعطوها لك، surtout انت عندك ال look هكا. والله العظيم عبالك تلعب guitare والو، violon والو، والدربوكه. دربوكه انا ما نحرش هكا. يا خلاص يما لا طبع لهم بلي انت كنت تخدم ديرها بكين بيوصل لينا عليه تديها fort كاع. والله c'est vrai، ديرها هادي عفسه شابه والله. الله يطول عمرك خويا. لا جميل وفمك ربي ان شاء الله. ان شاء الله. هيا بقى على خير. صحيح. China is very good. 谢谢。 Peking is very nice. 啊，欢迎你来中国，来北京。 Soup, 皮皮。 啊，北京酸辣汤，哎，有点辣，挺好吃的，给您点一个。 Yes. 好。 Bini crevette. 哦，椒盐虾，挺特殊的，这个挺特殊的。特殊的。嗯，行，来一个。好了，merci。嗯。啊，我，那我讲，moi je vais vivre ici. Yes, moi vivre ici very nice. 哦，阿尔及利亚来的，阿尔及利亚来的。 مكتوب هنا الجيريا啊。 哦，没有没有，我只是这么觉得。عطنا بوزلوف بنيه. شو؟ بوزلوف بنيه. ايه. يا ربي. Bonjour à vous, monsieur Larbi. Bonjour, madame Françoise. Comment va votre maman? Ah, elle est مسلمة عليك madame. Alors, ça sera quoi aujourd'hui? Ok. Je suis le chef Arbi, de grand artiste. Artiste international. Avec Stevie Wonder et Bob Marley et Swahili. Ah, vous êtes donc un artiste. Ah, évidemment. Je te montre. Voilà. C'est bon, allez, vous pouvez entrer, vous connaissez le chemin. Ok. كراني فرحان. Bonjour, monsieur le consul. Bonjour, monsieur. Bonjour. Il fait chaud en bas. Et très très chaud, là. C'est la saison. Vous en êtes à votre 223e demande de visa. Un record. J'ai bataillé le record, wallah. Dites-moi, pour y mettre autant d'insistance à vouloir aller à l'étranger, il doit bien y avoir une raison. Écoute, monsieur le consul, j'ai dit la vérité. J'ai pas d'argent, j'ai pas de travail, j'ai pas de voiture, j'ai pas de femme, j'ai pas de logement, je suis rien de rien. Donc, si vous voulez partir à l'étranger, c'est dans le but d'améliorer votre situation. Vous voulez avoir plus de chances de trouver un travail, de trouver un emploi. Oh non, monsieur le consul. Tu sais, moi je travaille pas. Il m'a dit, mon ami Hassan, il dit, à l'étranger, tout, il est facile. Très bien, on s'occupe de vous. Garde. Attends, ما touchونيش. Écoute, monsieur le consul, soyez raisonnable. Ma famille m'attend. Ma soeur et ma femme, ils font la fête pour ramener. Ce jour, je ramène le visa. Tu me donnes pas? هات لك. Ah, ودي هات لك. Tu me donnes pas le visa? Ah, le visa. Oh, le visa. Maintenant, mais. Mais c'est ce fou, il m'a attaqué, il a tout saccagé. Écoute, monsieur le consul, écoute. Écoute, ma famille m'attend avec du ka'k et du tourneau et des baklawa. Il fait la fête. Je dois vous mettre en état d'arrestation. Vous devez être jugé pour ce que vous avez commis à l'encontre de mon gouvernement et du corps consulaire. Malheureusement, vous ne pourrez être jugé dans votre pays. Nous devrons vous juger à l'étranger. Vous prendrez le premier avion et vous serez sans doute emprisonné. Et je vous garantis que vous en prendrez au moins pour 6 mois. Oh, merci. C'est vrai, monsieur le consul? Oh mon Dieu. Oh mon Dieu. 6 mois, c'est plusieurs sorties, monsieur. Hein? Schengen, Schengen. Ah, ديتها ديت فيزا الله يحفظكم بارك الله فيكم اه ديت فيزا ديت الفيزا اديتها اديت الفيزا اديت 6 mois, un seul rentrée, un seul sortie. عقوبة عليكم ان شاء الله عقوبة عليكم عقوبة عليكم عقوبة عليكم عقوبة عليكم اديتها اديتها. حسن اه حسن واش وليت ولا كملت لك الفيزا؟ كريم اخويا ما كان غير c'est pas la peine. واش كاين هيك كاين هنا. اماني غادي نروح وهاد الهضره اللي تهضر فيها غادي كونفيرميها تماك. بصح وهاد les menottes وهادو وين واش هادو ماشي les menottes هادو هادي فيزا جديده هادي 6 mois Schengen اخويا حسن شنغل. هكا راح الحبسه. شوف حسن خويا هود للحومه وسلم على ولاد الحومه كاع قول لهم كريم ومسلم عليكم سلم عليكم بزاف بزاف وراني لهيه. هيا خوتي دخي تروح علينا طياره هيا هيا. الله يعاونك كريمو. يا كريمو. خبي télécommande حبس l'activité أرواح تشوف le monde ناس ملاح سيدي. وغلقي باب الدار ما تخليش القط برا وغاكو ناس ملاح صدم علينا في الصار. حكايات compliquées تضحك وتبكي يلعبوها sérieux ويا l'affaire Mickey. خويا حبط مسطح طيح تموت تكريفي راك ترقلي مصباح والصحراء هو في TV. النية والقلب حنين ناس ملاح سيدي همومنا معاهم منسيين ناس ملاح سيدي. وش بيك راك. Traumatisé، وجهك راه gris métallisé. ما تخافش، هذا programme télévisé. ناس ملاح cité sont là. النية والقلب حنين. ناس ملاح cité. همومنا معاهم منسيين. ناس ملاح cité. صاحبتي قالت لك دوجا تبني هذه. هيا صح، غلقتي البيبان، غلقتي طواقي. يا ولد، دخلت poste cassette وذو تشوكو بالك بالك يا بابا. خبي ال télécommande، حبس l'activité، ارواح تشوف le monde، ناس ملاح cité. وغلقي باب الدار، ما تخليش القط برا. L'ouragan ناس ملاح صدم علينا في الصغار. حكايات compliquées تضحك وتبكي، يلعبوها sérieux ويا l'affaire Mickey. خويا، حبط مسطح، طيح تموت تكريفي، راك ترقلي مصباح والصح راهو في NTV. النية والقلب حنين. ناس ملاح cité. همومنا معاهم منسيين. ناس ملاح cité. وش بيك راك traumatisé؟ وجهك راه gris métallisé. ما تخافش، هذا programme télévisé. ناس ملاح cité sont là. النية والقلب حنين. ناس ملاح cité. همومنا معاهم منسيين. ناس ملاح cité. السلامة، واش راك؟ والحمد لله. يا خويا، ما تبناش كاع. والله راني فرحان. والله العظيم والله أنا. فرحت بخويا مسكين، كل شيء بالبركة وعمد الدار. الله يسلمك. والله. واش راك؟ صبر شويه. وكان ماشي عفسه كيما ديما نتلاقاو كاع. أيوه. والله ما نتلاقاو. ما نتلاقوا زعما. Ça va انت؟ والله لا غاية. شوف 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 كيف راه فرحان الزوالي، شوف. صحيح. نقول لك يغيظ، والله غير يغيظ. عام. عام. عام والله غير. عام اللي طوعوه. والله غير عندهم ما شرطوا فيه الزوالي. ها demande له trois fiches de paie، attestation travail، titre congé. الله يرحمه. نعم إيه. وهذه في ميزك علاه؟ علاه؟ باش يمدوها له غير 6 شهور. 6 شهور؟ والله غير 6 شهور. اماني تكمل 6 شهور يردها. يردها. شوف. ان شاء الله يجي جريان عليها الزوالي هذا. اسمع، نتلاقاو من بعد. من بعد واه. ها شوف اسيدي، 6 شهور ويرد هذا الراس مال. ما فهمتهمش كي دايرين انا راس تاع 6 شهور. كل شيء بالبركه. الله يسلمك. وعماد الدار، كل شيء بالبركه. والله لا فرحنا بك والله. الله يسلمك، يعقوب عليك. والله لا فرحنا بك. هي عجوز انا. لا لا، حال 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 حرمه. واش من الحرمه؟ لا، معليش، لو كان ما معليش. جيتش والله نزعف منك. هذاك حالت كيما هدايا. انا وماشي الفرق. شوف ياسمين يا خويا. والله العظيم لا فرحت لك. يا ترى كي صرا لك قول لي كي صرا لك. شو نقول لك يا اخي، بالسيف باش عطاوها لي بالسيف. طوعوك. يا خويا وشنو بصح كاسكيطه يا خويا غاليه، mais الحمد لله راني فرحان يا خويا. يا خو وشنو تضحك وشنو؟ والله لا. اسمع، اضحك برك وشنو يا وشنقل. يا. ايه هو multiple. Multiple. كما يقولوا يا خويا، والله غاني فرحت يا خويا. ايه وش بيه؟ وش بيك؟ ولا لا. لا لا، إيه، رحت بعيد شويه وعاود. وين رحت؟ وش لا. بيك؟ وليت راني هنا. اماني شنقلهم multiple. ياو. وعلى بالك l'Europe كامل لا. يا. ماركا خو لا قول ما ديرش العرس علينا يا. وين غادي تصدرهم هادو؟ تصدر مصدر راهي قدامك، شوف العزيزه، شوف شوف شحال كبيره شابه. هذا وشنو غير كادر كبرتو، ها ديك الباين ها ويبرق. كاع هذا الشيء اللي راه صاري هنا، موسيقى والزرنة والناس ترقص وال pâtisserie والقهاوي والزهو، كلش على خاطر هذا الفيزا. Bien sûr، على بالك هاد الفيزا تجيب المرأة، تجيب طوموبيل، تجيب الصحة، تجيب التنفس، تجيب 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 يا خويا. على بالك شنو؟ أنا واجد، أنا غدوة نروح خلاص نتنفس. بصح شابة، والله إلا شابة. ايه عالسبع تاع وليدي. صباح الخير. مساء الخير يا سبعة. علاش هكذا يا وليدي؟ قول لي وين كنت البارح؟ الليل كامل ما غمضتش عيني، قول لي وين كنت؟ كنت في العرس تاع حسن. وعلاش تزوج؟ تزوج مع الفيزا، كاع واحد العرس كي داير شاشي واشترى، انا نقول لك خسر عليه دراهم كبار كاع. هذا الشيء على الفيزا خسر دراهم كبار وعرض غاشي. هذا هو اللي قال لك المندبه كبيرة والميت فار. تي بانت لك والو هاد الفيزا، ما على بالكش بلي الناس راهي تهدرف عليها. ها en plus عطاوه شنقل. إيه. وراه فرحان وراه غادي يروح. عقوبه ليا يا ربي، ان شاء الله عقوبه ليا. كاع النهار وانتم تحلموا، هذا جاب الفيزا والاخر ربح في اللوطو والاخر حك تربح. علاش خويا العربي؟ ياك لقيت لك خدمة وهضرت مع ال directeur، انت اللي ما حبيتش. علاه انا بالكم تاع شركه؟ انا بالكم تاع شركه؟ انا ما على بالكمش، انا تاع les affaires، انا تاع les projets، انا تاع دراهم كبار. ريحتي نقول لك واحد الهضره، ريحتي. ايه، هضر راقد وانت تاع les projets. صحة يا وليدي، صحه. بصح اخويا العربي، هذه demande de visa. هي مزيان اللي فهمتوني دروك. Bon، على بالك بلي غادي تدخلي معايا شركه؟ كيفاش شركه؟ ها تدخلي بدراهمك. وانت باش تدخل؟ آه، انا ندخل مخي. الفيزا تجيب المروح، والمروح شي يجيب les affaires، ها ويجيب الدراهم. علاه يا وليدي، على ما تحطي الشر يجي ليك هكذا في ماء بارد وانتم تتحوس على خديمه؟ ماشي خير. ما رانيش في باري، وش بيك؟ واش ندير تما؟ ما تقولش راني في الحومه، وش بيك؟ حتى العجوز ما توحشتهاش. وين راني؟ راني في اسبانيا، وش بيك؟ واحد الخلوي، واحد الحطه. انت اسمح لي، اسمع، اقطع، ما عاد نعيط لك هكذا، خاطر راني في l'agence وعلى بالك كيفاش. هاي بقى على خير. Buenos días, señor. Bonjour. Buenos días, señorita. Moi, touriste, ici, espagnol, je voudrais voiture para visite Madrid, musée, torero, la flamenca. ما خير، j'adore. No problema, señor. ¿Puede darme su pasaporte, por favor? Ah, pasaporte. Schengen. Gracias. Señorita, vous êtes belle, belle, muy belle, guapa, muy guapa, española. سلمك. Señorita, señorita, no, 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 no location, no flamenco, no. Moi, donnez-moi billet américain. Non, non. خو نيويورك ولا شيكاغو؟ صح؟ لا، aller-retour. Ça dépend. طريق سلامة. آه يا ربي، خو. 500 زوالي، 500. مليون، مليون، terrasse assurée، مليون طليله. 500. مليون، خايزه هز لحبي روحايا. 500. غادي نعرف واحد، غادي نسقسي برك، غادي نسقسي. اي مليون، مليون، مليون avec terrasse، مليون avec terrasse. 500 اخر كلمه. طليله assurée، مليون. 500 اخر كلمه، 500، 500 اخر كلمه. شونا؟ مليون، مليون. مليون، على راكم تبيعوا في الذهب؟ خويا راك retard، دير mise à jour بن عمي، يعني بايت هنا دير l'anniversaire تاعي هنا. مليون، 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 فريشكا مليون، على خمسة راك في الغربة. صح، قول لي لازم دير معايا خويا، ما عنديش والله ما عندي. خليني نخدم. والله ما عندي. مليون، مليون، ما عندي ما ندير لك، مليون. Au suivant. مليون، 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 مليون. شنو غادي نديرها؟ خلصها وصايا. مليون، فريشكا حلوة. أيوة، طرية. مليون. Avec terrasse. لا خويا، زيد لي دوكا، راني الاول. 1 مليون 5، مليون و500، راني الاول، مليون و500. على دير هكا، على ما شافكش انا. خويا الا تخلص c'est bon، لا خليني نخدم. مليون و500. أيوة، هاك هاك. ما نهضرش انا، علاش نهضر؟ ما نهضرش، باش بي conseiller. راني مخلص بلاصتي، راني مخلص بلاصتي، ما كانش قاعد يهضر معايا والله العظيم، وندعي عليكم والله ما تدوا الفيزا. سيدي علينا، سيدي عبد الرحمن. انت غادي تروح ليه؟ نروح انا ما عنديش فاتشه، نروح ليك واش بيك؟ لا فاتشه. خلاص. Veuillez vous approcher, monsieur. Stop. Veuillez décliner votre identité. Bonjour et bienvenue dans le consulat de l'étranger. Bonjour. Bonjour. Veuillez utiliser l'interphone à votre droite. Merci. Pourquoi voulez-vous partir à l'étranger? C'est comme Hassan, il a fait la fête avec des gâteaux, des arnas et tout. Il a le Schengen. Et moi, je veux partir aussi. Et combien de temps comptez-vous rester à l'étranger? Ah, madame, aller sans retour. Je reste à vie, il n'y a pas de trace, madame. Ah, je jure, والله, il n'y a pas de trace. Merci pour votre franchise, monsieur Larbi. De rien. On en a de rien ou pas de quoi. On vous enverra une lettre pour vous donner la réponse. Non, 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 non. Je reste en bas. Je reste en bas. Je reste 2 jours, 3 jours, 4 jours. S'il le faut un an. Nous vous remercions pour votre collaboration et nous vous souhaitons une bonne journée. Merci, merci, de rien. باين عليك بالتحلال، والله لا باين عليك بالتحلال. والو. كريمو. اه ايه رايك؟ واش راك؟ اخويا كريمو. الصحة. كاع يا صاحبي غير. وين تبان يا صاحبي؟ وين؟ راني داخل عليها، اجري، روح منا، روح منا، روح منا. انا والله غير بالك درت لك واحد l'affaire، قلت تصدق لك. عندي واحد صاحبي business بونكوك ويروح لتايوان، قال لي شوف لي واحد يكون مصغر انتيك. لا انا خممت فيك والله. انا business. ايوا علاه، واش فيها؟ انا راني غادي aller sans retour صاحبي. يا اخويا ان شاء الله. aller sans retour. شوف، المراة راهي تقرع فيا، اللوطو راهي تقرع فيا، الدراهم راهم يقرعوا فيا، aller sans retour. اه فاريها. واه. Bien والله غير bien. الو، وين راضية؟ كاين ما كان والو، يا قولوا والله، قولوا والله يا جات جات. شكون، قوريه؟ لا، l'invitation. اه l'invitation، بالي قوريه. حدك راضية غدي. كل شيء مبروك يا خويا، تهلا في روحك، اش نقول لك؟ من بعد. سلامة كان راح غربة. ريحة الفيزا، ريحة l'étranger، شوف وحدهم كي دايرين. ياك عليها. Cher Monsieur Larbi, nous avons l'immense plaisir de vous annoncer. يا يما. يبان يا وليدي العزيز. استني ما دقيقة. De ne pas donner suite favorable à votre demande de visa. Nous vous souhaitons de passer une bonne journée et merci pour l'intérêt que vous portez à notre service. على بالك شو معناتها اخويا العربي؟ اه. صافي ما عطاوكش الفيزا. كيف ما عطاونيش الفيزا وانا قاعدوا يهضروا معايا مليح؟ Surtout هذيك المراة مسكينه مولات خير، قالت لي bonjour، قلت لها de rien. ما يعطونيش الفيزا؟ والفوني كلشي. ها لا، هذا كاش واحد عملها راسها. صافي هذا هو l'investissement خويا العربي، دراهمي راحوا ياك. شوف شوف وليدي، قولي بعدا كيفاش هضرت معاها، بعدا قولي كيف كنت لابس. ها كنت لابس كيما هكا، كي بغيتيني نلبس. رحت هكا لابس؟ واه. خويا العربي، ياك normalement تهفهم، روح لابس لهم كيما واحد homme d'affaires، هادي demande de visa. Homme d'affaires. شوفي اختي راضيه، ما تقوليش بدي زعما دراهمك ضاعوا وكلشي. على بالك ضرب الاول ما كانش اللي يدير فيزا، ضرب الاولى ما كانش. شو هذا، الله غالب. هادو على بالك الاولى تجي اللي يشوف مو هكا بنادم يحمي عليها وكلشي، بصح الخطرة جاية نديها. راضية اختي، ما عندك والو في ال sac؟ كاش ما نشري costume ولا؟ Excuse me. Give me please orange juice on the يا ربي، وين راني؟ Nous avons repéré un objet insolite dans votre valise. C'est pas vrai. Oh mon Dieu. Oh mon Dieu. Les enfants, tu sais, les enfants. Elle a mis un casse-route ici. Ça fait rien. Veuillez décliner votre identité. J'appelle Monsieur Larbi et à la fin. Pourquoi voulez-vous partir à l'étranger? Ah, comme vous voyez, tu sais, je suis un homme d'affaires. Aller pour faire les affaires avec des hommes d'affaires. Et combien de temps comptez-vous rester? 15 jours, un mois, tu sais, le Schengen, tu rentres, tu sors, tu rentres, tu sors, tu sors, tu sais. Merci beaucoup pour vos réponses, Monsieur Larbi. Je vous en prie, hein. Merci. صح اخويا كريمو، كريمو منا منا. واش راك كريمو؟ صحة معزز. الحمد لله. لاباس، ربي يهنيك. تاعك هذه؟ نعم. والله. والله الحمد لله، والله راني بالعقل. صوفيت ها؟ لاباس، لا والله لاباس. صوفيت. واش انت مازال ما والله مازال اخويا. ايا. والله راني هنا بصح هاك تشوف هادو براوة تاعهم، راني négocier معاهم، راني négocier معاهم كل يوم وانا صامت. غادي نقول لك هالك والله ما نوخر حتى ندير فيزا، وراك وراك والزمن طويل. ماشي نهار الاول قلت لي قاوريه وقالت لك ارواح. الشيبانيه تاعي قالت لي مسكينه، قالت لي الا قطعت شوية français قدامهم هكا بتخلعهم، هضرت français والو. زات راضية اختي تانيك demande اللي عاودتها، قالت لي الا تكون homme d'affaires لبست واحد الشدة عارف كي دايرة valise diplomatique والدنيا، بغيت نخلعهم منها والو، راني خارج. كريمو نوريك عبسة ديرها، صدقني بربي وتنجح. عبالك هما هنا يحبوا بزاف القور هادو، يحبوا بزاف الفنانين. علاش ما ديرش في ال passeport تاعك artiste وطبعت des visas normal؟ C'est vrai، هادي artiste، هادي راحت لي كاع من بالي هادي. والله غيعطوها لك، surtout انت عندك ال look هكا. والله العظيم عبالك تلعب guitare؟ والو. violon؟ والو. ودربوكه؟ دربوكه انا ما نحرش هكا. يا خلاص يما لا طبع لهم بلي انت كنت تخدم ديرها بكين بيوصل لينا عليه تديها fort كاع. والله c'est vrai. ديرها ديرها. هادي عفسه شابه والله، الله يطول عمرك خويا. لا جميل. وفمك ربي ان شاء الله. ان شاء الله. هيا بقى على خير، صحيح. سلامة. China is very good. 谢谢。 Peking is very nice. 啊，欢迎你来中国，来北京。 Oui. Soupe, piquant. 啊，北京酸辣汤，哎，有点辣，挺好吃的，给您点一个。 Yes. 好。 Beignet crevette, crevette. 哦，椒盐虾，挺特殊的，这个挺特殊的。特殊的。嗯，行，来一个。好了，merci。Ah voilà. Non, moi, je vais vivre ici. Yes, moi, vivre ici, very nice. 哦，阿尔及利亚来的，阿尔及利亚来的。 مكتوب هنا Algérie啊。哦，没有没有，我只是这么觉得。Art with love，بني。 شو؟ with love بني. 哎。 آه يا ربي. Bonjour à vous, Monsieur Larbi. Bonjour, Madame Françoise. Comment va votre maman? Ah, elle est مسلمة عليك يا madame. Alors, ça sera quoi aujourd'hui? Ok. Je suis le chef Arbi, de grand artiste. Artiste international. Avec Stevie Wonder et Bob Marley et Swahili. Ah, vous êtes donc un artiste. Ah, évidemment. Je te montre. Voilà. C'est bon, allez, vous pouvez entrer, vous connaissez le chemin. Ok. كراني فرحان. Bonjour, monsieur le consul. Bonjour, monsieur. Bonjour. Il fait chaud en bas. Et très très chaud, là. C'est la saison. Vous en êtes à votre 223e demande de visa. Un record. J'ai bataillé le record, wallah. Dites-moi, pour y mettre autant d'insistance à vouloir aller à l'étranger, il doit bien y avoir une raison. Écoute, monsieur le consul, j'ai dit la vérité. J'ai pas d'argent, j'ai pas de travail, j'ai pas de voiture, j'ai pas de femme, j'ai pas de logement, je suis rien de rien. Donc, si vous voulez partir à l'étranger, c'est dans le but d'améliorer votre situation. Vous voulez avoir plus de chances de trouver un travail, de trouver un emploi. Oh non, monsieur le consul. Tu sais, moi je travaille pas. Il m'a dit, mon ami Hassan, il dit, à l'étranger, tout, il est facile. Très bien, on s'occupe de vous. Garde! Attends, ما touchونيش. Écoute, monsieur le consul, soyez raisonnable. Ma famille m'attend. Ma soeur et ma femme ont fait la fête pour ramener. Ce jour, je ramène le visa. Tu me donnes pas? هات لك. Ah, ودي هات لك. Tu me donnes pas le visa? Ah, le visa. Oh, le visa. Maintenant, mais. Mais c'est ce fou, il m'a attaqué, il a tout saccagé. Écoute, monsieur le consul.